عليكم الاخوات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا دائما بصحه جيده وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم واحد الملاقيه بالعقيق، كتجي زوينه وخفيفه وتقدري تخدميها على طول الجلابه، يعني من الفوق لتحت ديال الجلابه ديالك. خدمه صيفيه في نفس الوقت انيقه وزوينه. المهم نبداو على بركه الله. الخيط دائما نبروم على 3 ديال الشعرات، كنثبتو الخيط ديالنا. هنا يمكن لكم ديروا الخيط هكا في الثوب وتعمروا فيه 2 ديال الغرزات، كما يمكن لكم ديروا هذيك بناء الغرزه اللي كنت درت معكم شحال من مره، كاينه في عده فيديوهات ديالي. يعني دائما كنت نبدا معكم ببناء الغرزه. بما ان هاد الملاقيه خفيفه غادي نحاولوا غير نديروا خيط وغنعمر فيه 2 ديال الغريزات بهذا الشكل هذا. كنديروا خيط وكنخلي واحد المسافه اللي غنعمروا فيها 2 ديال الغريزات بهذا الشكل. كنديروا الغرزه الاولى والثانيه هنا، وكنرجعوا هنا في الثوب ديالنا بهذا الشكل. غادي نكبر لكم نزوم الكاميرا باش يلاه يبان لكم. المهم دابا ضربنا في هنايا في الثوب، اشنو غنديروا؟ ما كنضربوش في هذه الغرزه اللي تابعها، وانما كنضربوا هنا بحال كنزيدوا الغراز، كنضربوا في هذه الدقيقه اللي كتكون عندنا هنا، يعني ماشي في الغرزه وانما في هذا الخويط هذا اللي كيتكون عندنا هنايا، كنضربوا فيه واحد الغريزه بهذا الشكل هذا. دابا كنديروا العقيق ديالنا اللي هو هذا. انا عندي العقيق ديال اللعبه، نتوما تخدموا بالعقيق الزمرد اللي كيكون في الخيط، كيتباع في الخيط، يعني العقيق مزيان. المهم بعد ما درنا العقيقه ديالنا ها هي، شنو كنديروا دابا؟ الغرزه الاولى ما كنضربوش فيها، وكنضربوا في هذه الغرزه الثانيه، يعني كيكون عندنا 2 غريزات وحده ما كنضربوش فيها، كنضربوا في ديك الغريزه الثانيه. دابا شنو كنديروا؟ كنضربوا في الثوب ديالنا، كنحاولوا نديروا واحد المسافه باش تقاد لينا مع العقيقه ديالنا، باش هكا ما يجيش داك الديكالاج بهذه الطريقه هذه. شنو دابا كنديروا؟ دائما هاد الخويط هذا كنزيدوا فيه واحد الغريزه، بحال كنزيدوا وحنا غاديين بحال كنزيدوا الغراز هكا، كتجينا مشبكه من هنا ومن هنا، وكتجينا هاد العقيقه وكتجي انيقه وزوينه البنات. المهم هنا ما كنضربوش في العقيقه من كل الجانبين، انما كنضربوا غير من واحد الاتجاه، يعني ما كنضربوش من هاد الجهه، كنجيو لهاد الجهه وكنضربوا واحد الغريزه بهذا الشكل هذا. هاد الغريزه اللي عندنا هنا ما كنضربوهاش، وانما كنضربوا في الثوب نيشان، كنضربوا في الثوب بهذا الشكل هذا، وكنبقاو نزيدوا هذا ليسباس هذا كنضربوا فيه واحد الغريزه بهذا الشكل. دابا شنو كنديروا العقيقه ديالنا بهذا الشكل هذا، وهذا الخويط اللي فوق العقيقه الاخرى هو اللي كنشدوا فيه باش كنثبتوا العقيقه الثانيه بهذا الشكل هذا. دابا كنضربوا في الثوب ديريكتومون باش هكا بهذا الشكل هذا، باش هكا نديروا هذيك الغريزه اللي عندنا هنايا. كنضربوا في الغريزه دائما داك الخويط، كنجيو لهاد العقيقه هذه ما كنضربوش فيها من هذا الاتجاه ومن هذا الاتجاه، انما كنضربوا غير من واحد الاتجاه اللي هو الاتجاه ماشي الاول، الاتجاه الثاني، باش هكا كيتكون عندنا داك الخويط. وكنضربوا ديريكت في الثوب، يعني ما كنضربوش في الغريزه اللي كتكون عندنا هنا، كنضربوا ديريكت في الثوب بهذا الشكل هذا كما كتلاحظوا. دابا شنو كناخذوا العقيقه ديالنا، نديروا واحد العقيقه بالشكل، وكنجيو لهذا الخويط اللي فوق العقيقه الاخرى وكنزكيو فيه باش كتثبت لينا العقيقه الثالثه بهذه الطريقه هذه. كنضربوا في الثوب، كنحاولوا نديروا دائما المسافه لا تكون قد العقيقه باش هكا يجيونا الدقات مقادين. دابا كنزيدوا واحد الغريزه دائما في هذا الخويط اللي كيتكون عندنا هنا بهذا الشكل،
ما كنضربوش في هذا الخويط هنا، انما كنضربوه في اتجاه اخر باش كنشدو العقيقه ديالنا مزيان وكنضربو في الثوب. دائما كنجرو الخيط باش كتجيش الخدمه مرخيه. دابا ندخلو العقيقه ديالنا وكنستمروا بنفس الشكل. دابا ندخلو العقيقه ديالنا وكنضربو في هذا الخويط اللي كيكون فوق العقيقه الاخرى بهذا الشكل هذا. كنجيو للثوب ديريكت وكنضربو في الثوب، يعني ما كنضربوش في ديك الغرزه اللي كتكون عندنا تم، كنضربو في الثوب نيشان وكنكونوا واحد الغريزه من هذا الاتجاه بهذا الشكل هذا، وكنضربو الغرزه اللي عندنا هنا وكنضربو في الثوب. دائما ما نساوش هاد الغريزه من كل الجانبين، يعني دائما نديرو غريزه من كل اتجاه ونديرو واحد العقيقه ونضربو في داك الخيط الوسطاني باش هكا تثبت لينا العقيقه ديالنا. دابا نضربو في الثوب بهذا الشكل هذا، نضربو في هذه الغرزه اللي كتكون عندنا كما كتلاحظوا. دابا نضربو في الجانب ديال العقيقه من اتجاه اخر ونضربو في الثوب ديالنا بهذا الشكل هذا. دائما كما قلت لكم نضربو في هذا الخويط اللي كيتكون عندنا هنا واحد الغريزه، نجيبو واحد العقيقه وهنا غادي نضربو في هذا الخويط اللي فوق العقيقه الاخرى باش تثبت عندنا العقيقه اللي غادي نركبو دابا بهذا الشكل هذا. نضربو في الثوب ديالنا بهذا الشكل هذا كما كتلاحظوا. دابا شنو غنديرو؟ دابا ما كنضربوش في هذا الخويط هذا. دابا شنو غنديرو؟ دابا غنضربو في هذه الغريزه هذه باش نديرو غريزه، ومن بعد هذا كنضربو في الاتجاه الاخر ديال العقيقه. يعني ماشي بحال الخدمه العاديه الاخرى كتكوني كديري العقيق كتضربي فيها من كل اتجاه، لا هذه كتضربي فيها غير من واحد الاتجاه الاول، لا الثاني كتضربي في اتجاه ديال العقيقه ديالك من الاتجاه الاخر. المهم كنستمروا بنفس الشكل. كنضربوا واحد الغرزه هنا دائما كندخلوا العقيقه ديالنا بهذه الطريقه. كنضربوا في هذا الخويط هذا اللي كيكون عندنا فوق العقيقه باش هكا كتثبت لينا العقيقه اللي درنا. كنضربوا في الثوب، كنحاولوا نحترموا المسافه باش هكا يجينا العقيق ديالنا قاد. كنضربوا في الثوب، كنثبتوا الخيط ديالنا هكا في الثوب، كنجيو لهذا الخويط هذا كنضربوا فيه بهذا الشكل هذا. كنضربوا في العقيقه ديالنا من اتجاه يعني الاتجاه الاخر، يعني من الاتجاه الاول لا الثاني كنضربوا فيها وكنرجعوا هنا البنات غادي نبدل الخيط ديالي باش هكا ما يعذبنيش في الخدمه، وكندير خيط اخر بهذا الشكل هذا. كنجي نفس ليسباس كنثبت الخيط ديالي بهذا الشكل. دابا كنضربوا ديك الغرزه اللي كتكون عندنا هكا في الجناب، كندير واحد العقيقه بهذا الشكل هذا. في هذا الخويط هذا كنضربوا واحد الغريزه باش كنثبتوا هذيك العقيقه اللي عندنا. من بعد كنضربوا في الثوب ديالنا. كنحاولوا دائما العقيقه تكون مقاده لينا مع الضربه اللي في الثوب بهذا الشكل هذا، ونضربوا واحد الضريبه في هذا الخويط هذا بهذا الشكل. هاد الملاقي كتجي زوينه وخفيفه البنات، جربوها. دابا كنضربوا في هذه العقيقه من هذا الاتجاه، نضربوا في الثوب ديالنا بهذا الشكل هذا. ودائما هذا الخويط هذا ما نساوش نضربوا فيه. دابا نديروا واحد العقيقه
نتمنى تكون الرؤية واضحة والشرح مبسط باش كاع الاخوات يستافدوا. المهم كنديروا العقيقه ديالنا وكنجيو لهاد الخويط هذا. لاحظوا مزيان هاد الخويط باش كنثبتوا هاد العقيقه هذه بهذا الشكل هذا. كنضربوا في الثوب، نحاولوا نجروا الخيط ديالنا باش هكا ما تجيش مرخيه. كنضربوا فيها الغريزه هذه بحال هكا، كنخرجوا من وسط هذيك الدائره واش كتكون عندنا بحال الغريزه تما. دابا كنضربوا العقيقه من هذا الاتجاه لهذا الشيء، يعني ماشي من هذا الاتجاه. دائما كنضربوا فيها من الاتجاه الاخر وكنثبتوا هنا الخويط ديالنا في الثوب بهذا الشكل هذا. كنجيو لهذا الخويط هذا كنديروا فيه واحد الغريزه وهنا ماشيين بنفس الوتيره. دابا كندخل واحد العقيقه كنضرب في هذا الخويط هذا بهذا الشكل باش كتثبت عندي العقيقه ديالي. كنضرب في الثوب بهذا الشكل هذا وكنحاول ندير واحد الغريزه هنايا في الجنب ونضرب في الجنب ديال العقيقه بهذا الشكل هذا. دابا نضرب في الثوب ديالي ونحاول نرجع في هذا الخيط هذا باش نكون واحد الغريزه عندي هنا. دابا اش غندير؟ دابا غندير العقيقه ديالي بهذا الشكل هذا وكنجي لهذا الخيط اللي فوق العقيقه اللي قبل هو اللي كنضرب فيه باش كنثبت العقيقه الفوقانيه. هنا كنرجع في الثوب بهذا الشكل هذا كنضرب هنا في هذا الخويط هذا اللي عندي بهذا الشكل. كنضرب في الجنب ديال العقيقه الثاني وهنا كنرجع نضرب في الثوب ديالي. من بعد كنرجع في هذه الغريزه هذه وكندير واحد العقيقه بهذا الشكل هذا. كنجي لهذا الخيط هذا اللي عندي فوق العقيقه ها هو اللي كنضرب فيه باش كنثبت العقيقه الفوقانيه بهذا الشكل. العقيقه كتجي زوينه ومشبكه من الجناب، كتجي غزاله وسهله، يعني مبتدئات سهله بزاف والله. دابا نضربوا في هذا الخويط هذا ونضربوا في اتجاه ديال هذه العقيقه ونضربوا في الثوب ديالنا بهذا الشكل. دابا غادي نضربوا في هذا الخويط اللي عندي هنا. هذا الخويط هذا غادي ندخل العقيقه ومن بعد غادي نضرب فيه بهذه الطريقه هذه. غادي نرجع في الثوب، غادي نضرب هذا الخويط اللي عندي هنا. دائما البنات ملي تضربوا الخيط في الثوب دائما هاد الغريزه ما تنساوهاش تضربوا، يعني ولو كنتو هنا او هنا دائما ضربوا هذا الخويط هذا، ضربوه دائما باش كتجي عندكم الملاقيه بهذا الشكل هذا وكتجي مشبكه وزوينه وواقفه دائما. يعني فاش تكونوا لهذا الجهه تضربوا في الثوب تضربوا فيه هذيك الغريزه اللي كتكون عندكم هنا، يعني فيما كنتو غادي تضربوا هذيك الغريزه هذه. المهم خلينا نكملوا. نجيو دابا ضربنا هاد الغريزه اللي عندنا هنايا كما قلت لكم وغادي نجيو للجنب ديال العقيقه وغادي نضربوا فيه وغادي نرجعوا هنا الثوب ديالنا. هذه هي اللي كنت نقول لكم البنات، هاد البلاصه هذه ملي كتضربوا في الخيط، ملي كتثبتوا ديال الخيط ديالكم في الثوب كتضربوا دائما هاد الخويط هذا كتعمروا فيه هذيك الغريزه، يعني من كل الطرفين كتعمروا هذيك الغريزه هذيك. المهم دابا نديروا العقيقه ديالنا بهذا الشكل. دابا كنضربوا في هذا الخويط اللي فوق العقيقه
الشكل هذا. نضربو في الخويط في الجنب ديالو، ونضربو في الجنب ديال العقيقة بهذا الشكل، وهنا نرجعو نضربو في الثوب. ملي كنضربو في الثوب كنضربو في هاد الغريزة دائما اللي عندنا هنا، وكنديرو العقيقة ديالنا بهذا الشكل. دابا كنضربو في هاد الخويط اللي عندنا فوق العقيقة باش هكا كتثبت عندنا هاديك العقيقة اللي درنا بهذا الشكل. دابا غادي نثبتو الخيط ديالنا الثوب، يعني ندفنو الخيط ديالنا. كنتمنى يا ربي يتنال اعجابكم هاد اللاقيه هادي، هي خفيفه وصيفيه في نفس الوقت، غزاله بزاف انيقه، ونتمنى يا ربي يتنال اعجابكم. وما تنساوناش الى عجبكم الفيديو ما تنساوش الاعجاب والاشتراك، اللي ما مشتركش عندي في القناه ديالي مرحبا به، اشترك وفعل الجرس باش هكا يوصلكم اي جديد على الفيديوهات ديالي. ونتمنى يا ربي نكون عند حسن الظن ديالكم، وما تنساوش دائما راني معكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.